بالأبطال. السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو اسمك؟ علي. علي، وانت صديقنا شنو اسمك؟ عبوسي. عبوسي. حفو منا قبل ان نجي خلي اسالك سؤال، كم رجل للدجاجة؟ الدجاجة هجين. اثنين؟ إجابة صحيحة وأكيد ربح جائزة، لكن نتوجه لصديقنا، نسيت اسمك. والله العظيم عيب، شنو تضحك علينا انت؟ علاوي. علاوي، ماذا نقول عند التحية؟ التحية. يا بس سلام عليكم. لما نريد نسلم على شخص شنو نقول؟ السلام عليكم. السلام عليكم. واثنين أصدقائنا ربحوا ويانا، لكن أنا ما راح أربحهم قبل ما آخذ منهم أنشودة. أريد منك أنشودة. شو؟ إي نشيد، مو أنشولة. شنو أنشولة أنت؟ منشور، نشيد. نشيد. اي، وشوية تقرب علي، لا بتبتعد. حلو، يلا اريد نشيد. موطنين موطنين الجهال. الجهال. يا اصدقائي صايرة معركة بحلقة. يضحك السافل. جلال، عندك نشيد غيره؟ لا لا. نشيد شلون ما عندك؟ يا بط يا بط حبة. يا بط يا بط اصبح بالشط، طلع قال. الامور هاي كلها ما تخش بدماغي، انا ما تخش نهائيا هاي كلها.